السلام عليكم ورحمة الله. يعتبر شرب ماء ساخن وارتداء سراويل دافنة ورعاية النساء بعد الولادة عجائب الصين الثلاثة. فالأجانب الذين لا يفهمون الثقافة الصينية لا يمكنهم فهم هذه العملية على الإطلاق. شعرت بأن شرب ماء ساخن هو شيء طبيعي جدا جدا منذ الولادة، لقد كان جزءا لا يتجزأ لا غنى عنه في حياة الإنسان منذ العصور القديمة الصينية. ولكن الماء الساخن في الأساس ليس شيئا يشربه الناس في البلدان الأجنبية. فالصين هي الدولة الوحيدة في العالم التي تشرب الماء الساخن. نعم، لقد سمعت ليس خاطئا، البلد الوحيد الذي يشرب الماء الساخن هو الصين. هذا الفيديو سأقسم هذا الفيديو إلى 3 أجزاء لشرح سبب شرب الماء الساخن لدى الصينيين. أولا، درجة جنون اللي بيشرب ماء ساخن في الصين. ثانيا، لماذا يحب الصينيون فقط شرب ماء ساخن. الثالث، أسباب شرب الأجانب للماء البارد عندما يسألونك ماذا تريد أن تشرب قبل طلب الطعام في رحلتك إلى الخارج. إذا كنت إجابتك مثلا هي أعطيني كوب ماء ساخن، فسوف يتفاجأ الأجانب وسيستمر في سؤالك هل هو شاي أم قهوة؟ إذا كنت تقول بحزم أريد الماء الساخن hot water، قد يعتقد الأجانب إنك مجنون وإنك بدك تشرب شرب ماء الاستحمام. يقول بعض الأشخاص عبر الإنترنت أن الأجانب لا يشربون الماء الساخن كما لو أنهم لا يرتدون السراويل الحرارية، لأنهم لا يعرفون مدى راحة ارتداء السراويل الحرارية في موسم البرد. أعرف عددا غير قليل من الأجانب الذين يفعلون ما يفعله السكان المحليون الصينيون، فهم يجرؤون على وضع أي شيء في أفواههم، وفي كل عام عندما يبرد الجو يرتدون سراويل دافنة في وقت أبكر مني أنا كالصيني. فهمت شلون؟ ولكن عندما يتعلق الأمر بشرب ماء ساخن فإنهم جميعا شكلهم كأنهم يأكلون القرف. وعندما يكون الصينيون في الخارج غالبا ما يتعين عليهم مواجهة أسئلة الأجانب حول العادات والظروف الوطنية وأشياء تابع الصين. لماذا يحب الصينيون شرب ماء ساخن؟ هل يعرف الصينيون كونغ فو؟ هل الشعب الصيني جيدا حقا في الرياضيات؟ بعد كل شيء، لماذا يحب الصينيون شرب الماء الساخن؟ هو أحد الأسئلة أكثر بحثا حول الصينيين على جوجل. عندما يقول هذا، هناك دائما شيء طبيعي لا يمكنك شربه. يعني هذا عند الأجانب دائما عندهم أفكار زي هيك. هل عندك الضغينة على نفسك؟ هل تريد تضر نفسك؟ عيونهم دائما مليئة بالتعاطف الشديد. يرجى سماح لي بإعداد استبيان هنا لأصدقاء الذين يحبون شرب الماء الساخن. يرجى الكتابة 1 في التعليقات. وأما الأصدقاء الذين يحبون شرب الماء البارد يرجى الكتابة 2 في التعليقات. دعونا ناخذ نظر أي كان الفريق يضم عدد أكبر. فإن شرب مزيد من الماء الساخن يحتل المرتبة الأولى في المفردات الصينية التي يجب أن يتعلمها الأجانب. نطاق وعمق هذه الكلمة شيء لا يمكنهم تعلمه في الكتب المدرسية الصينية. حتى يوم صار عندك صديق صيني، أوكي، يمكنهم استخدامها. الشيء الوحيد يعني غير المالي، يعني أكيد المال هو مهم جدا، وغير المالي عنده شيء ثاني هو الماء الساخن. لأن شرب مزيد من الماء الساخن يمثل أخلص التحيات من الشعب الصيني. ويقال إن الفتيات يحصلن على مثل هذه التحيات أكثر من 6 مرات في الشهر بحساب المتوسط. وأما الرجال في منتصف العمر يشرب ما لا يقل عن 3 أكواب من الماء الساخن كل يوم في الصين. إذا أخبرك أحدهم، يعني واحد صديق معك، أنه مصاب بزكام، فمن الغير المهذب إذا أنت لم ترد عليه حبيبي قلبي
اشرب مزيد من الماء الساخن باعتباره غير مهذب. وسلامة الله عليك. دعنا نضع الأمر على هذا النحو. إذا كان الدرس الأول للصينيين الذين يتعلمون الإنجليزية هو How are you? I'm fine, thanks, and you. فإذا يجب أن يكون الدرس الأول للأجانب الذين يتعلمون اللغة الصينية هو كالتالي: يا أخي شكلك تعبان مصاب بالزكام، يا حبيبي خليني أصب لك كاس ماء ساخن واشربها سلامات. هذا لازم أول كورس، أول درس. الناس الذين يحبون شرب الماء الساخن مثل مبشرين، عندما يتحدثون عن شرب الماء الساخن لا يتوقف عن الحديث عنها كل خير. بما أن قطتي قد شربت ماء دافئ في حوض الماء البارد، لا يشرب، بس بيشرب ماء الساخن بعد ما تعود على شرب الماء الساخن، حتى أنني أشعر بشعور وقت أنني شربت الماء الساخن شكل أرتاح نفسيا. لماذا يحب الصينيين شرب ماء الساخن؟ أليس أن الماء لذيذ؟ لأن أشخاص الذين لا يحبون شرب الماء الساخن ماتوا في العصور القديمة وتم القضاء عليهم. طبعا هذه الكلمات مجرد مزح، لكن الماء الساخن حقا إدمان. لماذا يشرب الصينيون الماء الساخن فقط في العالم؟ متى بدأ الصينيون في الشرب ماء الساخن؟ راجعت المعلومات ووجدت أن التاريخ شرب الماء الساخن في الصين لا يتجاوز بضعة عقود. قبل ظهور الطب الحديث لم يكن هناك ناس يعرفون أن الماء الساخن يمكن أن يبتلع البكتيريا، لذلك هم يخلصون خلاصة رائعة بأن شرب الماء الساخن مفيد الصحة. لذا فإن شرب الماء الساخن شائع بين الطبقات المتوسطة والعليا في جميع أنحاء البلاد الصين. على سبيل المثال، في عهد أسرة مينغ الصينية تعرض الوزير لتعذيب شديد لفشله في عزل عدوه من أجل وضع نفسه في السجن لتجنب التعذيب. اتخذ قراره بنفسه قائلا: إذا أريد أن أموت بسرعة فمن اللازم أن أشرب ماء بارد. ولكن هذا نظرية علمية، مو نظرية، مش عارف، ولكن هذا مصل عندنا في التاريخ القديم. يعني حتى يموت أسرع للدلالة على ضرة الماء البارد على جسمنا. بالعكس، شرب الماء الساخن هو ما تحتفظ به الطبقة العليا ويسلي الضيوف ويضيف الضيوف بالماء الساخن. فإذا ماذا عن الناس العاديين؟ بسبب محدودية الحطب في الزمان القديم، حتى على العصر الحديث لم تكن لديهم الظروف لشرب الماء الساخن، وعادة يسهل لعامة الشعب الحصول على ماء بارد من الآبار ومياه الأنهار أسهل. هناك وصف في فيلم صيني يوجد هكذا العبارات، سأقرأ لكم: سيذهب سائق العربة إلى المقهى للجلوس على أكثر بعد إنهاء عمله، وعندما يشعر بالعطش يذهب إلى خزان المياه في شارع لشرب الماء مع الأبقار والخيول. في جمهورية الصين الشعبية وقت إيجي تأثرت الثقافة الاجتماعية في الصين بالدول الغربية. تم تقديم نظرية إلى الصين وتلقى شرب الماء الساخن دعما علميا منذ عام 1934. أطلقت حكومة صينية حملة حياة جديدة وروجت بقوة لشرب الماء الساخن، وكان هناك أكثر من 2000 مخزن للمياه الساخن في جميع أنحاء شنغهاي. وأصبح شرب الماء الساخن في مخازن الماء ساخن أمرا شائعا للغاية. ففي ذلك الوقت إنه حملة نظافة الوطنية التي روجتها بقوة جمهورية الصين الشعبية خلال الحرب الكورية في يناير 1952. ووضع الجيش الأمريكي قنبلة الحشرات الحاملة بالجراثيم في شمال شرق الصين وكوريا الشمالية. وهذه القنبلة فيها يعني الفئران والطيور وحيوانات الصغيرة يعني كلها مليئة بالجراثيم والبكتيريا. ظهر وباء واسع النطاق في مؤخر جيش المتطوعين في مايو 1952. كان 2 من طيارين أمريكيين
أسقطهما جيشنا وأسرها عندما ألقى قنابل بكتيرية، وقد تم إثبات اعترافاتهم علنا من قبل وكالة أنباء شينخوا الصينية. ومن أجل منع الجيش الأمريكي من توسيع نطاق الحرب البكتيرية، أطلقت الصين حملة وطنية قوية للصرف الصحي في عام 1952. فالصين بدأت في دعوة جميع الشعب لغلي الماء أولا وشربه فيما بعد، لأن معظم بكتيريا لا تستطيع العيش في الماء المغلي. كما تم رفع أعمال الصرف الصحي مثل إصلاح الآبار وتنظيف القمامة وتنظيف المراحيض إلى مستوى حماية البلاد. في غضون بضع سنوات فقط أصبح شرب ماء مغلي إجماعا للشعب الصيني، ودخل الماء الساخن أيضا إلى كل منازل الصين، حتى أصبحت الغلاية التي تحمل كلمة مبروك ضرورية للزواج في السبعينات. عندنا دائما يكون شخص زواج في غلاية احنا مكتوب عليها المبروك. ذلك طلبت جدك، بإضافة ذلك إذا طلبت جدك من والدتك أن تشرب ماء ساخن، وبعدين والدك أكيد سيخبرك أن تشرب ماء ساخن، ثم أنت بتخبر أطفالك أيضا بشرب ماء ساخن. حتى الآن زجاجة ماء مقلي أمر لابد منه للطلاب، سواء كان ابتدائية متوسط ثانوية حتى الجامعات. فلماذا لا يشرب الأجانب ماء ساخن؟ في أوروبا في العصور الوسطى أدى عدم الاستحمام وسقط البراز في كل مكان إلى تدهور حالة الصحة العام في أوروبا، وتلوث مياه الشرب بشكل خطير، واستمرت الأمراض المعدية المختلفة في غزو البشر. ومع تبلور نظرية البكتيريا تدريجيا في القرن التاسع عشر، قررت حكومة بريطانيا أخيرا بشكل مؤلم تحسين الظروف الصرف الصحي، وأخذت زمان المبادرة في إنشاء النظام ترشيحي وتعقيم وإمداد المياه من مصدر المياه إلى خط الأنابيب النقلي لتنقية المياه إلى مستوى يمكن شربه مباشرة. ففي هذه الحالة بدأ الأوروبيون والأمريكيون بشرب ماء بارد بسعادة. ففي الصين نعلم جميعا لا يمكن شرب ماء حنفية بشكل مباشر. فهل هذا بمعنى أن الصين ما يقدرون يعملون مثل ما يعمل الأوروبيون؟ كلام واضح أن الإجابة هي أكيد لا، يمكن الصين فعل ذلك، ولكن هذا ليس ضروريا، لأن معظمنا معتاد على غلي الماء قبل شربه. أشرب كوب من الماء الساخن عندما يكون جو بارد، تشرب بالدفء يتدفق من الفم إلى الحلق، ثم ينزلق قليلا من المريء إلى المعدة. الأشخاص الذين لا يفهمون الماء الساخن من المستحيل تجربة هذا النوع من السعادة برؤية هذا. هل أنتم تشاهدون الفيديو وأنت تشرب ماء بارد أمام الشاشة؟ أم أنك لا تفهم شعور شرب ماء المغلي؟ شكرا جزيلا.